السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهاردة هنعمل مع بعض صينية جلاش بالكاستر. حاجة كده طعمها تحفة جدا، انا بموت فيها يعني. شبه الفطيرة اللي كانت ترند دي، شبهها بالظبط يعني. الاختلاف بس في التغليف. يعني انا بعملها في الصينية، هما بيقفلوها على بعض بس نفس الطعم. وحطيت شوية جوز عليهم وشوية زبيب. عندك اي حاجة حطيها، انا بحبها بتبقى بالجوز والزبيب، طعمها بيبقى جميل قوي. حاجة كده يعني ايه، خطيرة. الكاستر جميل الجلاش مقرمش وطري، يعني في نفس الوقت، يعني في مقرمش وفي طري. نبتدي مع بعض نعملها مع بعض. انا هعمل الاول معايا الشربات. انا الشربات بحبه يكون خفيف، لان ما بحبهاش تبقى مسكرة قوي. فانا حطيت كوباية سكر وكوبايتين مية، او كوباية ونص مية. كوباية ونص مية وكوباية سكر. وعندي ملح الليمون، باحطه مع بعض واقلبهم واسيبهم على النار لحد ما يغلوا حوالي 5 دقايق. يغلوا على النار لحد 5 دقايق. انا سبتها على النار يغلوا عقبال ما اعمل الكاستر بتاعي. انا عندي 3 كوبايات لبن او حليب، وعندي كاستر. الكاستر ده يا جماعة بالفانيليا يعني. انا نسيت اقول لكم السكر. هحط 3 معالق سكر. انا عشان كده بقول لكم الشربات خفيف، لان الكاستر نفسه هيبقى مسكر، فمش عايزينها تبقى مسكرة قوي عشان ما نجزعش. 3 معالق سكر حطيتهم، وهقلبهم كويس. وهنا عندي الكاستر ده بالفانيليا، هاخد منه 3 معالق. لكل كوباية دقيق معلقة كاستر. الكاستر لازم يكون تقيل، علشان خاطر يمسك في الجلاش، ما يبقاش سايح منك. حطيت 3 معالق، كل ده على البارد. ما تحطيش على النار الا لما تدوبيهم كويس مع بعض. اول لما اقلبهم مع بعض كويس ويدوبوا، هولع على النار على طول. حطيتش فانيليا طبعا، لان قلنا ان الكاستر بالفانيليا. قلبتهم اهو مع بعض، ولعت عليهم النار خلاص. وابتدي بقى افضل ايدي فيه لحد ما يتقل الكاستر. زي ما انتوا شايفين اهو بدأ يتقل. قلبي كويس لحد ما تتأكدي ان اللي هو تقيل كويس قوي، وكمان استوى الكاستر بتاعنا. يعني حوالي دقيقتين كده على النار، او 3 دقايق على النار، لحد ما يستوي بعد الغليان يعني. زي ما انتوا شايفين السمك تقيل. انا عايزاه كده علشان اما اجي احطه بين الجلاش يبقى تقيل. هنا الشربات بتاعي غلي اهو خلاص. بعد ما خلصت الكاستر، الشربات كمان بتاعي غلي. نسيبهم بقى على جنب، ونبتدي ان احنا نجهز معانا الجلاش. هنا انا عندي لفة جلاش حوالي نص كيلو طازة. لو مش طازة يا جماعة، لفيها فوطة. تشيليها من الكيس ولفيها في فوطة تكون مندية شوية، وسيبيها لحد ما تفك. بس تكون عصر الفوطة كويس قوي، لان لو مش معصورة هتخلي الجلاش عندك مبشنش. انا على فكرة ما بحطش فوطة مبلولة ولا حاجة، انا بحط فوطة عادية وبلف الجلاش معايا بيفك براحته. هنا ابتديت ان انا احط الطبقات بتاعتي. هنا الخليط اللي عندي سمنة على زيت. ببتدي ان انا كل طبقة والتانية ادهن السمنة والزيت. ما بكترش، بس لازم اخلي الورقة كلها مدهونة كويس. اي ورق مقطع عندك حطيه في النص، مش هيجرى اي حاجة. طبعا البايركس مش هيلزق فيه، فانا ما دهنتش البايركس. وطبعا احنا هندهن دهون كتير، ما تقلقوش مش هيلزق. ولو في صينية ألمونيا ادهنيها قبل ما تبتدي. هنا الكسر عندي برد بس ما عملش وش. احنا طبعا بنغطيه، ده اساسيات عشان ما يعملش الوش ويبقى مش حلو معايا. شايفين تقيل ازاي؟ تقيل جدا معايا، عشان خاطر يمسك في الخرطة كده وتبقى حلو. عايزة تحط جوز، انا والدتي بتحب تحط جوز في النص، بيدي طعم جميل قوي. بس انا جوزي ما بيحبش الجوز. هنا هبتدي بقى ان انا احط طبقة طبقة، وابتدي ان انا ايه ادهنها بالسمنة بتاعتي. هقول لكم بقى على تركة انا دايما بحب اعملها دي.
بتوفّر عليّا شوية إن أنا أقص الجلاش وإن أنا أعمل، والله وصدّقوني بتبقى مفيدة جدًا وجميلة. أنا بعد أمّا باحط تقريبًا 3 ورقات بعد الحشوة وقبل أمّا أدهن، يعني أهو هاورّيك أهو بالضبط، أنا ورقة أهي عندي، قبل أمّا أدهن ال الورقة عندي، بابتدي إن أنا أعمل إيه، باجيب الطرف وأدخّله من تحت، من تحت، شايفين باجيب الورقة اللي باقي وبادخّله من تحت خالص، بتبقى لازقة في البايركس، كده بتضمني إن مهمًا كان يعني أي حشوة أنتِ حاطاها مش هتطلع منِّك ولا هيجرى لها أي حاجة ولا هتتحرق، أنا دي باعتمدها على طول وبتطلع معايا خارطة وماسكين في بعض. هتقولي لي الجلاش من تحت هيبقى كتير، لأ ما تقلقيش، ما بيبقاش كتير زي ما أنتِ مفكّرة، بالعكس بيبقى الطعم جميل وبيبقى آخد من الشربات وبتبقى مقرمشة كده وبتبقى جميلة. أنا معتمداها ده على طول يعني، وكل اللي بياكلها منّي ما بياخدش باله إن في كمية جلاش، لإن الكمية اللي بتخش مش كتيرة يا جماعة وبتبقى في الطروف، ده في ناس طلبهم الطروف ده عشان بيبقى مليان جلاش. هنا أنا بعد ما خلّصت كل الكمية بتاعتي، طبعًا بقية السمنة مش هنرميها حرام، هاحطها من فوق الوش، وهابتدي إن أنا أدهن الوش بتاعي بيها كويس أوي عشان هنقطّعها. أنا بس بادهنها عشان إيه، أعرف أقطّعها، زي ما أنتم شايفين بتقطّع معايا بكل سهولة وبساطة، باقطّعها كويس عشان أدخّلها الفرن بتاعي على درجة حرارة 180 أو 200، بتاخد معايا حوالي نُص ساعة، أنا ما شغّلتش الشواية، أنا سِبتها براحتها. هنا عندي الشربات دافي وهي طالعة من الفرن على طول، باقوم ساقياها من الشربات، اسقيها من الشربات، الشربات خفيف يا جماعة ما تقلقوش مش هتسكّر، مش هتبقى مسكّرة أوي يعني، لو عايزاها طرية غطّيها، عايزاها مقرمشة سيبيها ما تغطّيهاش، أنا باحبها مقرمشة، فعشان كده ما غطّيتهاش، بتبقى جميلة، باحاول إن أنا أسلِّك مطرح التقطيع اللي أنا عاملاه، باحاول إن أنا أضبّطها يعني إيه أقطعها تاني، أنا مقطّعاها وباحاول إن أنا بالسكينة كده أسلِّك مطرح الخرطة والتانية عشان يطلع معايا، ومورّقة وجميلة، الحتّة دي طالعة دي أهم حتّة عندي بصراحة، دي الحتّة المقرمشة أهم حتّة عندي في الصينية كلّها، دي اللي بتبقى طعمها يعني إيه القرمشة كده كإنِّك بتاكلي شيبسي، بيبقى طعمها جميل أوي، زي ما أنتم شايفين مورّقة معايا جدًا. ولا احتجت إن أنا أحط لبن ولا بيض ولا الكلام من ده، يا جماعة إحنا ما بنحطش الحاجات دي أساسًا، أهو زي ما أنتم شايفين أنا باحاول أقطّع طرية جدًا على فكرة، هي في من فوق بتقرمش ومن تحت طرية، عشان الشربات طعمها خطير جدًا، أتمنى تجربوها وأتمنى إن الوصفة تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.